حضرة الباشكاتب. دي دوسيهات الصدر. الحمد لله يا فندم لقيناهم. انا طلبت دوسيهات الوارد، اتفضل رجعها تاني. يا استاذ محروس. ما تقوليش يا استاذ محروس. حاضر. يا محروس بيه. ايوه. انا طلعت السلم ده 12 مره لغايه دلوقتي. فيها ايه يعني ما يبقوا 13؟ لا ما فيهاش حاجه، بس سيادتك عارف ان دول 5 سلالم، 5 سلالم اضربهم في 12 مره يبقوا ب60 سلمه. لو تعلم سيادتك اني بحرق نقطه دم في كل سلمه بطلعها يبقى 60 نقطه دم. ده في الصدر بس يا فندم، انما بقى في الوارد كمان. ده مش شغل يا استاذ. طب ما تخلي حضرتك الاستاذ فرج يقوم بالشغلانه دي، عيني عليه برده ما شاء الله، يقدر يطفح، قصدي يطلع القمر ماشي. اوه بقى حلو واحد نص في الفن. يا عبد العزيز افندي الاستاذ فرج شهادته عاليه. يعني ايه شهادته عاليه؟ انت شهادتك متوسطه. لو كانوا قالوا لي وانا بستلمها اني هبقى تخصص سلالم كنت رجعتها لهم. انت بتهزر معايا يا استاذ؟ لا يا فندم، لا مش مساله هزار، بس انا كنت عايز اقول لحضرتك حاجه، ان انا عندي فقر دم، عندي انيميا، هابستروكلي هابستراكتد. ايه يا اخويا قلت ايه؟ قلت ايه؟ لا ولا حاجه يا فندم، الدكاتره هم اللي قالوا لي كده. خلاص خلي الدكاتره تيجي تعمل لك شغلك. رجع الدوسيهات مطرحها يا استاذ. حاضر. ايه يا استاذ فرج؟ انت لسه بتاكل؟ طب اديني لقمه يا اخي اللي عندك دم. وريني يا اخي. ايه؟ جبنه. متاسف يا استاذ محروس. وريني بقى مفيش لحمه. متاسف يا محروس بيه. شوف شغلك يا استاذ. لا مؤاخذة، لا مؤاخذة، أصل هو داخل بالصينية مندفع وماشي. معلش يا فندم. عندك شغل النهارده بعد انصراف الموظفين لحد الساعة 5. ماشي يا فندم ماشي. الساعة 5. 5 بعد الظهر يا فندم. 5 صباحا. يخرب بيتك. يا فندم كل شيء هيتصلح. كل الديسوهات اللي هنا لازم تتراجع. حاضر يا فندم حاضر. مفيش مكافآت ولا اوفر تايم. مستعد أشحت. النضارة فين؟ يخرب بيتي. خد من قدامي. حاضر. سيبني بقى. يا عالم فتحوا ولا اسبوع سوق كرة احسن لكم. يا استاذ انت يا حضرة من فضلك انت. يا فندم عايزة ايه؟ مش كفاية ترطشيلي وشي ووسختيلي البدلة؟ ما تتعلموا السواقة بقى. فعلا الظاهر اني ما بعرفش اسوق. لا يا هانم العفو، ده انا اللي ما بعرفش امشي. اي خدمة؟ ارجوك تشوف لي الموتور، انت مش بتفهم في الحاجات دي. جدا. فهمت ايه اللي خلى عربيتك تقف؟ ايه؟ ما فيهاش بنزين. ولما ده السبب ايه اللي
اللي خلاك تفك الموتور؟ بصراحة لقيتها فرصة نتسلى مع بعض لحد ما يوصل الأتوبيس بتاعي. يا استاذ انا مستعجله، مش فاضيه للكلام الفارغ ده. اتفضل راجع كل حاجه مطرحها وشوف لي شويه بنزين حالا. حاضر. بقول لك انا مستعجله. طيب بس هدي نفسك. دوري. ميرسي قوي، تعبتك وياي. عفو، أصل أنا شهم. سيجاره؟ ميرسي، مش هولعها، هشيلها ذكرى، هعلقها بالصالون. باي باي. باي باي. رايح فين يا سمير؟ مش انا كده كده ليه؟ دخل ماتش ملاكمه مع اورنج ابن المعلم ياسو الجزار. ليه؟ اصل عايز ياخد البني اللي كسبته منه. بني؟ اوعى تديهوله. اسمع يا سمير، الراجل المجدع هو اللي ما يطيش راسه لحد ابدا، فاهمني؟ اللي يوافق انه يتلزق على قفاه هيفضل طول عمره ملطشه للناس. انا مثلا في الشغل بتاعي لا يهمني لا مدير ولا موظفين ولا كبير، وعشان كده تلاقيني واخد حقي في شغلي 24 قراط. يلا ويلي يا ويلي مين عمل فيك كده؟ سمير ده ايه؟ ده انا شراحه هو اللي اتشددت. ايه ده يا معلم؟ روق مخك والعيال مع بعضيهم. ده ابن الحيله اللي طلعت بيه من الدنيا، ده انا مخلفه بره التسعيره. سمير ده ايه اللي يضربه؟ ده انا قطعه جدا هو واهله واللي خلفوه كمان. قلت له انت مش كاتب ظالم، ما ينفعش معاك غير القوه. ولسه ما اترفدتش؟ اترفد؟ مين ده اللي يرفدني يا انشراح؟ ده انا زيزو وحياتك شيلته دوسيهات على قلبه، كوم دوسيهات قد كده اهو، وحكمت عليه يطلع صندارة 12 مره. لا عشان ما ابقاش كداب، هما 13 مره. يا سلام. طبعا، مال مش كده وبس. امال عملت فيه ايه تاني؟ حالي يا خالد. ايه يا المعلم سيدي؟ معاك وعايز يضربني من غير سبب؟ بس غلبتني في البوكس. انت عملتها بجد؟ مش انت قلت لي ما توطيش راسك لحد؟ انا قلت لك كده؟ اه. يبقى خلاص، ما دام انا قلت لك كده يبقى هو كده. انت يا جدع اللي اسمك سيسو. الظاهر ان في حد ساكن جديد في الحاره اسمه زيزو برضه. انت يا خالي الواد سمير. والظاهر برضه انه ليه ابن اخت اسمه الولد سمير. هترد ولا لا؟ ده بيندم عليك. ما ينده للصبح. وانا يهمني؟ اطلع لي يا خالي، امسح بالشارع. لا مفيش داعي يا سمير، خلينا احنا الكبار احسن يتعور ولا حاجه. لا انت قدها. طب حاضر. انت يا خالد اللي اسمك
ده مين صاحب صوت العندليب اللي بينادي؟ بشرفي انا افتكرتك عفاف راضي. انزل يا زيزو، انزل عشان انا ليا غرض اوريك مركزك. مركزي انا عارفه يا معلم، والحمد لله موظف درجة 6. انما ان شاء الله بعد الاصلاح الوظيفي هترقى واخد علاوة 32 ساغ، وهشتري بيهم عظم من عندك. انت بتهلطم تقول ايه يا فندم بعظمه؟ هتنزل ولا قسم انا هضم انا كنت طالع لك؟ يمين على يمينك ما انت طالع، انا نازل لك بنفسي. طيب يا زيزو، ان عملتك كفتة او نزلك يرنك علقة. انا اللي طالع له حتى لو كان فوق في الهوا. يا معلم يا معلم يا معلم عكوة، مش كده، خليك انت كبير. اقعد، دي شغلانة عيال، ما تعملش عقلك بعقلهم. انا اللي يرش ابني بالميه رشه بالدم. يا معلم الولد ما يقصدش، ده رش عليك ميه قصده يحميك. يا معلم انت صدقت برضه عبد الحليم حافظ لما بيقول خلي السلاح صاحي؟ لا نيمه احسن. ما تفرجش علينا الاشبال يا معلم. كده؟ طب حس بقى انك طلعت هافق، انت واختك واللي ما يتسماش ابنها لازم تعزله من الحاره. بس ده ظلم يا معلم. انا بقى راجل مفتري. اديله على وشه يا خالي، ده زي ابنه مفش. انا مفتري يا ابن الابانسه. معلم النهارده الاثنين وممنوع الذبح. اوعى من سكاتي. معلم طب هفهمك. يا معلم افهمني، مش كده عيب برضه. انت بكره يا سمير اقطع نفسه اهو كل يوم من ده. وراني اعدل لي اليافطه دي. لازم تضربه، اضربه، لازم تحت الظلم. يا دكتور شحاتة انا متأكد ان اصابته عادية جدا، لكن اللي محيرني انه مش قادر يمشي على رجليه. وانا اؤكد لك ان ده شلل نفسي مش عضوي. لازمتها ايه المحزنه اللي انت عاملاها دي؟ كله منك انت اللي قومته على ابن الجزار. حكايه بسيطه، عيل وتعور، فيها ايه دي؟ فيها 2 دكاترة معاه جوه، تبقى بسيطة ازاي؟ واحد بس، التاني بتاع اعصاب. انت خالي الواد؟ لا انا امه، قصدي اخو امه. غريبة. هو ده خاله. انت؟ ايوه، ان ما كانش عندك مانع. ده هو اللي رباه، ابوه مات وسابهولي في اللفة. عشان كده الولد متعلق بيك خالص. انت بالنسبة للولد كنت بطل، مثل اعلى، لكن للأسف خيبت امله فيك، خليته يشوفك على حقيقتك، انسان جبان تافه. متشكر قوي. ايه الكلام ده يا دكتور؟ اخرس يا تافه. اخرس؟ مش كفايه انك عقدت الواد وجبت له شلل؟ ما تقلقيش، دي حالة عارضة ممكن يخف منها بسرعة على قديم خاله التافه ده. انا مستعد اضحي بحياتي عشان سمير. حس كده، يبقى لازم ترجع الصورة اللي في مخ الواد لمطرحها. هو متصور انك بطل، يبقى لازم تبقى بطل. يعني باختصار لازم تخليه يشوفك وانت بتعمل عمل بطولي خارق. عمل بطولي؟
عمل بطولي زي ايه؟ ايه يعني مثلا تجيب محمد علي كلاي وتضربه علقه. لا كلاي مشغول اليومين دول، مش هيقدر يجي من امريكا. طب اسمع. لا اسمع، ايه رايك لو تأجر اسد وتحط دماغك جوه بقه؟ جوه بق الاسد. والله فكره، بس متهيألي اتعور. ما تتعور ولا تموت حتى، المهم المريض يخف. انت عايز الناس تقول عليا ايه؟ دكتور فاشل؟ يعني باختصار سيادتك عايز سمير يخف وانا اموت. انت اللي عقدت الولد وانت اللي لازم تفك عقدته. اسمع، غوريلا؟ ايوه غوريلا. تعال يا هيفا، الحقنه دي هتقويك وتخليك زي الحصان. بس مدبول، هو انا لازم اكاكي عشان تديني الحقنه؟ سيبك من اللي معاك دي وتعالى اديك حقنه ما خدهاش قبل منك الا انا وهتلر. انا عايز الحقنه اللي كتبها لي الدكتور. دكتور؟ في دكتور يفهم اكتر مني؟ انا قعدت بشتمرجي في القصر العيني 25 سنه واستقلت لان الدكاتره بيغيروا مني. قدامي اديك حقنه هتلر. يا عم مش عايز منك حاجه، انت باين عليك بقيت ترللي. انا ترللي؟ يا راجل يا عديم الحيل، يا فاقد النخاع، يا كركوب، يا اللي يسندوك بطوب. العافية يا عمي. اهلا زيزو. منظرة ايه اللي انت عايز سجارة مفروشة دي؟ ليه؟ ما انت عارف المعيش صعب واحنا فقر خالص. فقر لكن انا شخصيا الفقر وصل عندي للدم. نادرين عليا يا عم اجيب لك بايجار الاوضه دي شويه مقويات يخلوك عنتر زمانك. ولو انا خلاص ما بقاش مني فايده، حتى لو اديتني حقنه لحمه في العرق مفيش فايده. لا حول الله، حتى باب الحمام مش قادر افتحه. معلش روق يا زيزو. حتى الحنفيه مستعفيه عليا. عمي لو انت عندك دم تروح تتبرى مني. دي كلها حاجات بسيطة يا جدع. جدع اهو الجدع ده جاي هربان من الحتة عشان يستخبى عندك بعد ما تهزق وسف التراب. مين اللي عمل فيك كده؟ المعلم معاك والجزار بهدلني هزقني ما خلانيش اسوي عظمة في الحتة. وسكت له؟ لا ما سكتلوش جدع. انضربت له هراني ضرب ويا ريت على كده وبس. وبعدين؟ الواد سمير ابن اختي لما شاف المعلم عكوة بيعمل فيا كده اتعقد انشل. ليه كده بس يا رب؟ ايه كان هيحصل ايه يعني لما اطلع قوي زي فريد شوقي ولا رشدي اباظة ولا حتى سيد مكاوي؟ ولا يهمك انا هخليك حديد. ازاي؟ هديك حقنة من بتوع هتلر. هتلر؟ لا يا عم، ما هتلر خسر الحرب. عشان يوم ما خسرها نسي ياخد الحقنة. طب ومستني ايه؟ لهمني عليها بسرعة، ده انا محتاج لها قوي، فعلا محتاج لها. وبالمرة بكرة هصارع الغوريلا. غوريلا؟ بعدين الموضوع ده هفهمهولك، بس لهمني عليها الله يخليك. زيزو ما تسمعش كلام الراجل ده، انا بنعمله قربت بيك. لا ما تصدقوش، ده مياس يا فتان. مش دي الغوريلا اللي هطرحها، التانية هناك اهي. فين؟ اهي. سبور بتعفر مش زي دي اللي مش لاقي حد يشكمها. اوعي يا تكنيله. الله، دي غوريلا زي بتوع السيما. وانا تافه زيك عشان اخليك تسرع غوريلا بحقي وحقيقي؟ يلا
نفذ الاتفاق. كويس. سمير قاعد مع مامته في جزيرة الشاي. أيوة. صاحبنا هيروح يمثل دور أهلا الغوريلا وسهلا. ويعمل الشويتين بتوعه. طيب ازاي يعني؟ يصرخ، يوقع الترابيزات، يعمل جو يعني. فاهم اقوم انا جاي قدام سمير وعاكم الغوريلا ودو دو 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 روح واقعه ولطم وتروح جاي بالشكل ده الولد لما يلاقي ان خاله بقى بطل زي ما كان متصور هيخف على طول. سمير يخف وانت تتجنن. لا بسيطه قوي. يلا شد حيلك شد حيلك. انتوا هنا؟ ازيك يا سمير؟ ازاي ما شفتكوش؟ ده انا هنا من بدري. امال كنت فين؟ لا ابدا، اصل وانا جاي كان في شوكه مزنوقه في سنان الاسد، اترجوني عشان امد ايدي في بقه واشدها، شدتها له. مام انا عايزه اروح. طب بس استنى شويه يا سمير لما خالك يشرب حاجه. جرسون هات لي عصير اسد، بس اسمع يكون ساقع. اجروا يا ناس، الغوريلا هربت من القفص بقى على هنا. اقعدي الغوريلا عايزين نحز طولنا عشان الغوريلا. اقعدي عزيزي بتاع الاسد. ما تخافش اقعدي واتفرجوا عليا. خف شويه بلاش اندمج، اديني فرصه اهزقك. ده انا فاهم الواد ده لذيذ بتاع الاسد، يا ابني مجنونه. خف شويه بلاش اندماج ده، اديني فرصه اهزقك. يا ناس يا هو، الغوريلا هتموت الراجل. مش تافه زيه ده ديكور مش حقيقي. يا ابن المجنونه. لا ده انت زودتها قوي، مش هديلك ولا مليم، انت بوظت العلاج. غبي يا عايز اروح. ما تخافش اطمن هنوصل. مفيش فايده، مخاليق ربنا تاكل تسمن وانت تاكل تخس. سلام عليكم يا دكتور مدبولي. اهلا سي فرح. جبت لك زبون ولا كل الزباين وموافق على الاجر ومستعد يدفعها مقدم كمان. اتفضلي يا ست راويه. يزيد فضلك يا صديق ويمنع عنك الهم والضيق ويجعل السعد لك رفيق وتتكسر يدين ورجلين اللي ما يقول ان شاء الله. ان شاء الله. الست راويه يا سي مدبولي. اهلا وسهلا. ان كنت من اهل السلام يبقى السلام عليكم، وان ما كنت منهم حل رقابكم محل رجليكم. قولوا ان شاء الله. ان شاء الله. كل ده رد على اهلا وسهلا. وست بتشتغل ولا؟ اليد اللي تعمل بالشرف تنباس وتنوضع على الراس، واليد البطالة نجسة تنقطع وتنداس بمداس. قولوا ان شاء الله. بتشتغل ايه حضرتك؟ الست راويه تجرد غنم قد الدنيا. وحضرتك هتسكني وحدك؟ لا، معايا ابن اختي المندور اللي مبخر ببخور زين الشباب الغندور. ادخل يا زرزور. يا خالة يا خالة، شباكي لباكي زرزور فين ايديكي. جرب يا جرب. هو مغطي وشه كده ليه؟ بسلامته محجب؟ امي قالت لي مكشف عن وجهي قدام الاغراب. هذا عمك مدبولي ما هو غريب مثلي تمام. اكشف اكشف.
لا خليك مغطي احسن. حي حب على يد عمك مدبولي. اهلين عمش عم بلولي. هذا اسمك؟ اتحشم يا زرزور اتحشم. يا اخي حب على يدك. مش كان الواحد اجرها مفروشه احسن؟ اهلين عم بلولي، تشرفنا. اتفضلي ارتاحي على بال ما افضل اوضه من عفش زيزو ابن اخويا. امال عفش حضرتك فين؟ تقصد الغراض؟ موجودة معي. هيا يا زرزور احضر الغراض. حاضر يا خاله مبلولي. عن اذنكم بقى، سلام عليكم. مع السلامه يا سي فرح. يا ويلي ايش هالصوص الممصوص؟ ده غيطة يا ست هانم، دي ذكرى طيبة من المرحومة عمتي، بعتبره واحد من العيلة. ايش بيه؟ عظامة نافرة. وحياتك بجيب له أكل مستورد وبرضه مش عايز يسمن. ايش تعمل لو جعلته ينصح ويربرب بالعرض والطول ويصير ياكل اكل ما ياكله غول؟ ازاي؟ اعالجه بعشب شيطاني. شيطاني؟ وصل من قرص الشمس للارض، يجعله يتخن بالطول وبالعرض. غلط. هذه غراضي. غرضك؟ عاشك يعني. لكن يا ست راوية انا متفق على اني اجر لك اوضه، مش لا مؤاخذه زميبه. وش يهمك؟ من هالحين الغرفة غرفتي وحدفع لك ايجارها، اعملها زريبة، اعملها زكيبة، اجرها مفروشة، انا حرة. لكن لا لكن ولا ساكن. ما تنسى اني حشفي لك هذا اللي تقول عليه لهيطة واجعله يصير مثل الحيطة كده. لهيطة ده انا علشان خاطر لهيطة مستعد اخلي البهايم تنام مطرحي على السرير. مفيش في الجورنال لا حس ولا خبر عن الاصلاح الوظيفي. ابعد عني، انا ما يقومنيش الا واحد في درجتي، على الاقل بتكلم. تسمح يا فندم بعد اذنك؟ شيل الدسوهات دي بالدولاب. المفتاح اهو، اتفضل. اجري هات المفتاح ده عقدك. بس ده المفتاح اتزنق ورا الخزنه يا فندم. شيلها، شيل الخزنه. يا والله ما تجيش، محدش يقدر يشيل الخزنه غير موظف باش كاتب على الاقل زي حضرتك. اتفضل انت. اسمع يا ابني، تعالى شوف يا ابني، اقسم بشرفي وباصلاحي الوظيفي اذا رجعت من عند المدير العام وما لقيتكش جبت المفتاح لاكون عامل لك محضر تبديد عهده ومحولك للنيابه ومنها للسجن. منك الله يا مفتري. ولا يهمك، هو مش حلف باصلاحه الوظيفي؟ طب ورسوبي الوظيفي انا اللي انا جايب لك المفتاح. يا شيال الحبور يا سيد. اتفضل يا سيدي. قول لي يا دي فرج، انت ايه اللي نافخ في صورتك بالشكل ده؟ ده انت زمان كنت زي مسلوع، اي زقه كنت ترمي على الارض. المساج يجري الدم في عروقك وينفخ عضلاتك. يا سلام، المساج بيعمل كده؟ طبعا. طيب هات حبه، هات حبة ايه يا ابني ولب؟ اديني عنوانك وانا ابعت لك الست اللي بتدلكني. ست تيجي عندي البيت وتدلكني؟ لا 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 لا، يفتح الله. دي ست محترمة، ايديها زي ما يكون فيهم كهرباء. طب اسمع، ابعتها لي بيت عمي، اصل انا سبت بيت اختي من ساعه ما هيك والجزار بهدلني. جايز الكهرباء اللي في ايديها ترفع الفولت عندي وتخليني اخد بطاري من هيك والزفت الراجل العجالي ده، وكل يهون عشان خاطر سمير.
سمير ابن اختي. خلاص هبعتها لك عند عمك. لشلكليطة لشلكليطة، وينك يا شلكليطة؟ اظهري اظهري. يا والله ولقيته ولقيته والله ولقيته ولقيته. بتلاقي ليه؟ اكل شلكليطة. يا اخي كلك امور ظبط، ده سم فران يا ولا. ولا سم فران؟ ايوه. انا ما باجي الحضر الا للشلكليطة. ليش ما عندك الشلكليطة عم مبلولي؟ انا رايي مالي انطوانيت، تعرفها؟ عباني شلكليطة؟ لا بتبيع فجل، تعرفها؟ ما بعرفها. احسن قالت ملوش ايه شكله، هاتوا بسكوت وارقشوه. كتار وانتو اغلى الحبايب يا غايبين، طولتوا الغيب علينا بعد الهجران، يا هلا تعودوا الينا يا غايبين، طولتوا الغيب علينا بعد الهجران، يا هلا انت ايه يا اخينا؟ أنا زرزور الساكن الجديد. ودي بقى عيلة سيادتك؟ اي نعم. نعم. اي نعم، الغنم هذولا اخوتي في الرضاعة. حلو قوي يا عم مدبولي، اهرب من الجزار الاقيك فاتح لي سلخانه. هو فين؟ العم مبلولي؟ العم مبلولي والله وطاح ولا ادري وين راح. عم مبلولي؟ يا غايبين في هواكم قلبي دايب، احبابي كتار وانتو اغلى الحبايب. يختك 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 يختك. اهلا وسهلا يا فندم. رعبتني هيكل مكسي لحم، لكن لحمش يا حسرة، ده انت عظم على عظم. هو حضرتك اللي بعتك الاستاذ فرج؟ فرح، ربي يجعل الافراح عمرة بديارك. الاسطى فرج. فرح فرج فرح يعني هتيجي من نقطة؟ لا نقطة ولا مركز، ربي يجعل الشر بعيد. ها ويش تريد؟ الشغل. اريد الشغل اريد الشغل. يلا قومي معايا. لوين؟ قومي معايا على اوضتي يلا عشان نشتغل. نشتغل؟ يو يلا بقى. وريني ايديكي. ايش تعمل يا ابو عدل هف وخف؟ اي تشوف للكف؟ لا باقي السهم. هادي كفوف مثل السيف البطار، تنزل على صداغك تخلي عينيك تطق شرار. تعالي ينفعوا. ينفعوا في ايش؟ في الدعم. قالوا لك عني غسالة؟ هتدعكيني انا؟ يدعكك طور بقرون يا مجنون. كيف ادعكك؟ ايه حكايتك؟ انت مش فاهمه شغلتك ولا ايه؟ شغلتي عارفاها، وعن جدودي وارثاها، ويا ما تربت على يدي اغنام فيها اللي يشبهك بالتمام. يا ستي اغنام، المهم هتسمنيني وتبطرخيني وتكلبظيني. ونزلك السوق. بالظبط كده. اهو انا دلوقتي في سوق الرجال مسواش نكله، انما طبعا ان شاء الله على ايديكي هساوي كتير خالص. يلا بينا. يا النوم على فين هالشوف؟ ايش تسوي؟ اديني قلعت اهو. تحبي تشيل الخيمه اللي عليكي عشان تشتغلي براحتك؟ احفظ كلامك وغطى قدامك قبل ما دمي يفور ومطلوم الا روحك. ايه الحركات دي بقى؟ الله، اشمعنى انا؟ اكمني ضعيف؟ ما كل الزباين بيعملوا معاكي كده. زبايني مهذبين ما يفعلوا هالفعل المهين. ايش فاكرني؟ ايش كشك؟ يا ست انت هكون فاكرك ايه؟ داية واحدة جاية تشوف شغلها معايا وتاخد قرشين. يلا. شغلها معاك؟ بس خلي بالك لو الشغل ما عجبنيش وما اتبسطتش بشرفي ما ادفع لك مليم احمر. يلا. طاب شرب دمك طاب. اتشاهد على روحك، اليوم هيندموا امك وابوك على انهم خلفوا. وين هتروح؟ ان ما سويتك سرمايه من غير نعل، ان ما خليتك جنديل من غير فتيل، ما كون راويه تاجرة البروتونات والدهونات. الله فيه يا ست راوية.
وجعلت يسطو على خضر الحريم الحراير. زيزو ده قطه مغمضه. استر عظامه استر عظامه. استر عضلك يا ولد. عمي انت تعرف الولية النفاسة دي؟ الله، ده ست راوية السكنة الجديدة. يعني مش انت اللي بعتك الاسطى فرج؟ فرح قلت لك. الاسطى فرح السمسار. خبر ابيض، والله افتكرتك الست اللي جايه تعملي لي مساج. مساج ايه وبتاع ايه؟ انت فيك ممساجة؟ على رأي المثل اصلعه بيدور على مشط. تتريق يعني؟ عاجبك الحالة اللي انا فيها دي يا عمي؟ هفتان وتعبان، لو اتخانقت مع نملة تبهدلني. توا فهمت قصدك. مسكين ياش اسمك؟ زيزو يا ست، اسمي زيزو. ما يكسي عظمك باللحم والشحم غير المشوي. زرزور، ايش التريدي يا خالة؟ ايش التريدي؟ اشوي غنمايه ياسمينة وهاتها لزيزو. زيزو؟ هذا اسمك؟ اسمي اجمل من اسمك. انا زر وانت زي. هيا ورد ورد ورد. ايش هذا الدار؟ مبلولي وزي. هيا ورد. ما تتعبيش روحك، انا عارف نفسي كويس، مفيش فايدة مني حتى لو شويتي لي فيه البزلومة. اسمع كلامها، دي ست خبيرة في البهايم. شايف عملت ايه في الهيطة؟ من اول شوية علف خلته زي الموظف اللي بيقبض من الشغل. لا يا عم، لا انا محتاج علف منها ولا حقن منك. انا هروح النادي العب رياضة. رياضة؟ وفي احسن من لحم المشوي والطعمية؟ الهيطة. هاي. صباح الخير. اهلا. انت مش فاكراني ولا ايه؟ مش واخده بالي. انا زيزو. طب عايز ايه؟ انا زيزو بتاع الخرطوم، بس مش خرطوم السودان، لا خرطوم البنزين. ده صحيح. تصوري شايله من يوميها تذكار. فرصه سعيده يا استاذ بعليزو. لا زيزو مش بقليزو، بقليزو حاجة تانية. يا ريت تقبلي تشرفيني ناخد حاجة مع بعض في الكافيتيريا. متاسفه يا استاذ، مش هقدر اقبل عزومتك، عن اذنك. مبروك يا عم، بقيت عضو في النادي وهتستلم الكارنيه بكره. بجد؟ يعني اقدر العب دلوقتي؟ مش قبل الكشف الطبي. ابقى سقط؟ لا ده كشف عادي كده عشان يعرفوا هتنفع في انهي لعبه. هيسقطوني ان شاء الله، ولا اقول لهم اني هلعب بالي. خد نفس من بقك كمان. كويس قوي. اللي بعده. اتفضل. لا دي مقصودة بقى، اكيد انت بتطرديني. انا؟ ايه اللي جابك هنا؟ دي اوضتي. اوضتك؟ لا انا واخد 3 اوض بمنافعهم. امال فين منافعكم؟ انت هتهزر معايا؟ اسف، هو حضرتك اللي... ايوه انا اللي حضرتي. اهلا وسهلا. اتفضل اقلع. قلع؟ اوه سيبي، لازمتها ايه اللي تليمه دي بقى؟ امال هكشف عليك ازاي؟ انا اقول لك اللي فيها، انا كده على بعضي نص هدوم والباقي شرد. انا شردة. بس لازم احدد لياقتك البدنيه عشان اعرف اي لعبه تناسبك، خصوصا ضربات القلب. القلب ده القلب يا ما انتظر. ايه؟ انتظر انك تكشفي عليه لانه تعبان قوي، غلبان قوي، كحيان قوي، لكن عنده امل ان علاجه هيكون على ايديكي. طيب نام بقى. الله، انت بتهزر معايا؟ بطل هزار بقى. رحت فين يا وفاء؟ كنت في العياده، يا دوبك خلصت وجيت. مين التحفة اللي كان معاك من شوية؟ ده زيزو عيده جديد في النادي وعمل نفسه بطل في كل حاجه، لكن الحقيقه بقى انه غلبان قوي، ما عندوش فكره عن اي شيء. على فكرة هو شكله أهبل شوية. خدي
خدي بالك مني في التايم ده. هوريك كام لعبه يعجبوكي قوي. اوكي. يلا يا شباب، يلا يا ولاد. مين التحفه اللي كان معاكي ده؟ حد ما يعرفش الكابتن وحيد بطل الفوتبول في النادي؟ ما خدش بالي، باين عليه اهبل. بتسمي ده لعب؟ ما حدش مبوظ الكرة في بلدنا غير زي اللي اسمه وحيد ده. معنى كلامك انك تقدر تلعب احسن منه. مدموزيل، في مرة لما كنت كابتن كورة شطها وانا هنا في مصر، دخلت الجون في اسوان. وطبعا بعتوها لك في الطيارة عشان تكمل اللعب. الله، انت كنت موجودة في الماتش؟ حكولي على كل ده. على العموم دي فرصة كويسة قوي عشان نتفرج على عبقريتك الكروية. طبعا طبعا يا ستي، الفرص جاية كتير. ومستني ايه؟ ما ده احنا فيها. وحيد وحيد. لا بس ايه؟ اصلي مش مستعد ومش حالي حلقة الكورة يا سلام. عايزه حاجه يا وفاء؟ ممكن تدي الكابتن زيزو فرصة يلعب معاك في التقسيمة دي؟ ده ايوه ده ماله ده. على العموم اذا كانش عاجبك بلاش، انت الخسران. استنى، رايح فين؟ وحياتي يا كابتن وحيد. امرك. اتفضل يا كابتن. اتفضل بقى يا كابتن، عاوزينك تورينا شوطه من شوطاتك الجهنميه. اتفضل. اوعى اوعى، وسع وسع، ارجع ورا. تضحكوا على ايه؟ طب ايه رايك يا كابتن لو تقف جول؟ ايوه بالظبط كده بالظبط، انا كنت عايز اقول كده. اتفضل يا كابتن. متشكر قوي. كفاية يا وحيد. استني بس لسه شوط. ايه اللي جرالك يا لهيطة؟ لابد وان يديك اكل من العلف زياده شوي. ايش العمل يا خالد؟ مثل الجمل. لابد من حاجه قبل ما يقطع الطريق على الناس. هديك اسبح خطر. يا حد يا سوسة، افتحوا الباب، افتحوا الباب. الهيطة، انت مت يا الهيطة، وانا هيطتاء كله منك. قلت لك سمينيه مش انفخيه. كان ديك فتان لهط العلف كله. هو ده علف؟ دي قنابل ذريه. والدي كان قال لي ان العشب هذا في ايش يا زرزور؟ الشاشات شاشات يا خالة. يعني ايه؟ من يوم ما وقع من السما الطبق الطاير والزرع حدانا في الصحراء مس الشيطان. كوز الذرة صار طول الراجل. الراجل والبلحة تنقاس بالمتر. هو الطبق الطاير
وقع في نجعكم؟ حدا عشيرتنا. يا خبر، يبقى مظبوط. الاعشاب بتاعتكم بقت مليانه اشعاعات ذريه. ومن يومها ونفسنا انفتحت للاكل، انا وخالة راوية والغنم. رجعوا يا خالة. الحقي، عينه فيها سلطه. حاسب. ما تزعل عم مبلولي، مات بكره بتخلف غيرها. يا اخي تنيل. ولا مش ده زيزو ولا انا بيتهيألي؟ انا يا عمي، انا ماله يا مدموزيل؟ ده صوت رماي؟ لا ابدا، كان بيتمرن في النادي بس تمرينات عنيفة شوية. تمرينات ايه وعنيفة ايه؟ ده بقى نص عمر. اوت سايد. اسبوعين راحة ويبقى كويس خالص. مالك؟ يا اختي فرصة والزقي فيا. يا سلام عليك، يلا. صدقني انت هتبقى كويس، بس المهم ترتاح اسبوعين وتمشي على الدواء اللي انا كتبته لك. لا، انا هعالجه بطريقتي الخاصة. حضرتك دكتور؟ لا، انا ما رضيتش اشتغل دكتور، انما اكتفيت بان انا علمت كل الدكاترة في القصر العيني ايام ما كنت ماشي هناك. اسمع الكلام اللي انا بقول لك عليه، ولازم يمشي على الدواء اللي كتبته له. لا، انا لازم اديله حقنة من بتوع هتلر. ايه الكلام الفارغ اللي انت بتقوله ده؟ خانقها ولا تخنقك، سيبوا الموضوع علياني. انا حشفيه بطبق شوربة مجادم اللي تقولوا عليها كوارع. كوارع ايه يا ست انتي؟ ايوه كوارع من بتاع هتلر، لانه كان بيحب الفتة. يا سلام. اعطيه حقنة لشلكليتة، حقنة هتلر. الدواء ما في غير شوربة المجادم اللي تقولوا عليها كوارع. اعطيه حقنة لشلكليتة. ما في غير شوربة المجادم اللي تقولوا عليها كوارع. اعطيه حقنة لشلكليتة. هتلر حقنة هتلر. اعملي معروف ما تسيبنيش، اصلا هيفطسوني. لو ما نفذتوش اللي بقول لكم عليه انا بحملكم مسؤوليه اي حاجه تحصل للمسكين ده. معلش ما تاخدش غير الدواء، فاهم؟ مع شوربة كوارع. مفيش حاجه غير الدواء. باي باي. وقفي يا ايش اسمك؟ ايه في ايه؟ قول الصدق، انت حكيمة ولا دكتورة؟ حكيمه وفي نفس الوقت دكتوره. لا انت لا حكيمة ولا دكتورة. امال ايه؟ انت الشلكليطة بالبندق. ايه اللي بتحصل ده؟ اتحشم يا جليل الحياة. احنا جايين نبيع الغنمات ولا ننظر للبنات؟ رجعي يا خالي، رجعي. خليك محول يا مهبول حتى تشوف العرض طول. ان شاء الله اموت يا خالي، ان شاء الله. ان شاء الله. نفسي اعرف ايه اللي خلاك تعمل في روحك كده. كنت عايز افك عقدة الواد سمير ابن اختي. تفك عقدته تقوم تكلكع جتتك. لازم ابقى جامد عشان اضرب المعلم عكوى. دي الحاجة الوحيدة اللي ممكن تخلي الولد يخف. حمار مين اللي قال لك كده؟ واحد حمار زي حضرتك متبكتر. سيب الرياضة احسن لك. سيب الرياضة. انا خلاص دبت في الرياضة، اتعلقت في عيون الرياضة، شعر الرياضة، قوام الرياضة. لا، ده انت مخك بقى تلالي خالص. اسمع، انا هدي لك حقنة تخليك وحش زي المرحوم الهيطة. مرحوم الهيطة؟ هو الهيطة مات؟ ايوه، بس بعد ما بقى زي السبع. لا يا عم، فار عايش ولا اسد ميت. لا ابعد عني، اعمل معروف، انا عايز اعيش. هتعيش وتصير مثل الديك لهيطة منفوش الريش. اكرع، ها هي شوربة المجادم اللي تقولوا عليها كوارع. تو ما تكرهها تنولد من جديد وتلاقي جسمك مثل الحديد. بقول لك ايه، لا اقرع انت من نافوخي، انا مش فاضيلك، الحاجات دي مش هتنفع ببصله. يوه اكرع، قلت لك
يا اخي اكره وخلصنا، ما لم يمد السيف مات بكره، تعددت الاسباب والكره واحد. حاضر حاضر، بس ابعدي البتاع ده. اكره اكره حاضر اكره يا اخوي، اكره حاضر. اكره يا ضنايا، اكره حاضر. اكره يا روح انت. شفت النتيجة؟ يسلم ايديكي. اخر قرعة في الدنيا. مت يا شيطان، مت يا كلب، ما متش بعطيك واحدة تاني. فاكرك الشيطان. معلش خدتك هنا. لا ما هنا. بقول لك ايه يا ابو زرازير، ايش معاك حبة من اياهم؟ ايش اياهم؟ عرف من اللي كنا خدناه للهيطة وسمنه وبعدين جاب اجله. انا كنت عايز حبة. ما بقدر اعطيك. خالتي راوية تدقني تخلي عيني تشرق وتغرب. يا خسارة، ده انا كنت عايز حبة وكنت هديلك دول. وي ليش لك ليطة؟ ليش لك ليطة؟ عم بلولي. معلش بقى، عم ما فيش اسم. لا في نصيب عم مبلولي، في نصيب. طب هات شوية وانا اديك دول. بعطيك. أنا الأول. اعطيني. انا الاول. انطيني اعطيك عم مبلولي. ما يغلى عليك شيء عم مبلولي. خذ العلف. خذ يا عم مبلولي. خذ عم مبلولي. خذ يا عم مبلولي. زلزال عمي، زلزال عمي. ايه الزيطة اللي انت عاملها على الصبح دي؟ زلزال يا عمي، زلزال جامد قوي. هو فين؟ دخل على الباب. ما هو قديم. ولما انت عارف انه قديم ليه ما بتخليش عندك زمره وتجيب نجار يصلحه؟ ها؟ هذا باب الشيطان لان حمار. حلو، يبقى الحقنة اشتغلت. ما بلاش سيرة الحقن على الصبح يا عمي. ما هو يا تجيب سباك عشان يصلح الحنفية، يتعين موظف يفتحها لي كل يوم. ما تفتحها انت يا اخي. ما انت عارف ما اقدرش عليها. ما انت صابع بسم الله ما شاء الله، عيني عليك باردة. لا باردة ولا سخنة، شوف اهو. اشتغلت. ولا عم مبلي مبلولي. ايش؟ اكتب اقول عم مبلولي مبلي. عشان كده اسمع كلامي وتصلحها. اشتغلت.
يعني الواحد ينزل الشارع من غير ما يغسل وشه؟ ايه الطيار الجامد ده؟ جاي منين؟ ده من شباك اوضه النوم. حافله اهو. زرزور، ايه الصرف عزيزه؟ وانا ايش يدريني يا خالة؟ قلبي يقول لي انك تدري وما ترضى تقول لي. ان شاء الله اموت يا خالة. ان شاء الله. ها راح فين يا زيزو؟ خارج. البيت ده بقى بيت خرع خالص. يوه ده البيت ده بقى اهيف مني. خارج خالص. امسك كويس عمي، يبقى خد البيت ده وديه النادي يتقوى شويه. زرزور، لساك ما تدري ايش صار لزيزو؟ تحولي عيني لو اعلم شيء. ايدك معانا يا اخ. ايدك معاه انت وزقني لحد محطه الاتوبيس. يا سيدي معلش، ايد على ايد تساعد. على رايك يوضع سره في اضعف خلقه. يلا. عايز له اسبوعين علاج. احسن عشان يبطل لماضه. زيزو، انت هنا بتعمل ايه؟ ازاي تقوم من السرير؟ عايزين انام واسيب التمرين. روح يا شاطر اتمرن مع العيال في الحاره على الكره الشراب. باردون، ايه رايك بقى اني هلعب في النادي هنا وفي الفريق الاول كمان؟ ومين بقى اللي هيخليني اقبلك ضمن الفريق؟ انا. افتحولي. يعني موافق العب ولا لا؟ موافق اوي يا زيزو. ايه؟ يا كابتن زيزو. يا حضرات، كابتن زيزو هيلعب معاكم، ولا كلمه ولا نفس. اتفضل يا كابتن، بيتك ومطرحك. العب يا اخوي. دي فوق البرج. زيزو انا زيزو. شوف بقى، انا لازم ارفده. انا هقطع عيشه. انا مش مصدق عينيا. مين الجدع ده؟ مين ده؟ اسمه ايه؟ ده لعيب جديد اسمه زيزو. يجي لي المكتب حالا. انا سعيد بمعرفتك يا كابتن زيزو. اتفضل اتكلم. انا عاوز اترجاك توافق على المرتب المتواضع اللي هدفعه لك. كام؟ 150 جنيه في السنه؟ لا، في الشهر. في الشهر يا كابتن. افكر. وافق يا زيزو عشان خاطري. عشان خاطرك موافق، ومن غير فلوس كمان. مبروك يا زيزو. الله يبارك فيكي. مبروك. ميرسي. الف مبروك. الله يبارك فيك. طيب يا فندم فرصة. طيب خلاص. سيداتي انساتي سادتي، من الملعب الكبير بالقاهرة ننقل لكم الدور قبل النهائي في كأس مصر بين الفريق الأصفر والفريق الأخضر.
زي ما احنا شايفين الملعب مليان على اخره. وبالمناسبة نشكر السادة المسؤولين اللي سمحوا بإذاعة الماتش. وبالمناسبة ايضا اشكر سواق التاكس اللي جابني لغاية هنا. وبالمناسبة ايضا بشكر جماعة بتوع بياعين الكازوزة واللب والاناناس والتسالي اللي قاموا بمجهود كبير جدا عشان تسلية الجمهور. ايه ده؟ مين اللي جاب الواد زيزو هنا؟ هي فرقة هترمرم ولا ايه؟ زي ما احنا شايفين الجمهور بيحيي الفريق الاصفر اللي بيتقدمه زيزو. زيزو ده زي ما احنا قرينا في الجرايد صاحب القدم الذهبية واسطورة القرن العشرين وال21 كمان. الحكم صفر، الفريق الاصفر بيسنطر. شوطة طويلة وصلت لها باك الشمال، شاطها زيزو. زيزو طلع حتى من اللعيب الاولاني، طاير بالكوره، حتى من اللعيب الثاني، طاير بالكوره، حتى من اللعيب الثالث، بيشوط الجون، شاط في الجون. جول! الجول الاولاني بعد نص دقيقه من بدايه المباراه. زيزو جاب الجول. الظاهر كلام الجرايد عنه صحيح. لكن الكوره ملهاش امان لان احنا لسه في بدايه الماتش. ايوه ملهاش امان، او عند الله ملهاش امان ابدا. ولا حول ولا قوة الا بالله. انا مش مصدق عينيا، اللي جاب الجون ده صحيح الواد زيزو؟ اسمه كابتن زيزو. الفريق الاخضر سنتر، خدها منه الفريق الاصفر، راحت لحنكوره. حنكوره اداها لشنطوره، شنطوره بصها لفتحه بقوره، فتحه بقوره بصها لفلفل اسود. هو فلفل اسود ده مش اسمه الحقيقي فلفل اسود، ده هم مسمينه كده فلفل اسود. هو عشان اسمر وشعره مكتكت كده زي الفلفل الاسود، لكن اسمه الحقيقي ابراهيم كزبره. ايه ده؟ ايه ده؟ الكرة راحت لزيزو. زيزو طالع بالكرة زي الديزل، ما حدش قادر يحوش الديزل. الجون الثاني بعد 5 دقايق واللي جابه برضه زيزو. برافو زيزو، حقيقي برافو. ربنا يخليك يا زيزو يا ابن حتتي، ده جاري وحبيبي وصاحبي، عليا النعمة بدفع له خروف. برافو زيزو، هاي يا كابتن. زي ما حضراتكم شايفين النتيجة 2-0 لصالح الفريق الاصفر. الفريق الاخضر بيسنطر من النقلة والتانية والتالتة. الكرة وصلت لزيزو. زيزو شاطها عالية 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 في السماء. الكرة طلعت فوق لفوق قوي، عدت السحاب. الكرة اختفت خالص. بح، الكرة راحت. واحد يقول لي يا كابتن ظريف في الحالة دي الحكم يعمل ايه؟ اقول له انا ان القانون صريح في الحتة دي، ومن حق الحكم انه يطلب كرة تانية. يا سلام يا واد يا كابتن يا ظريف يا مذاكر. او فعلا الحكم طلب كرة تانية والحكم اهو هيصيدها. الله، ده في كرة تانية في الملعب، بقى في كرتين في الملعب، كل فريق ماسك كرة من الاثنين. زيزو طلع زي الصاروخ بالكرة، هيجيب جون في الفريق الاخضر. وادي كابتن الفريق الاخضر هيحط جون في مرمى الفريق الاصفر. جون تاني، جونين في وقت واحد، جول الفريق الاصفر وجون زيه للفريق الاخضر. يا سلام، شيء مدهش اللي بيحصل النهارده. يا سلام، جونين في وقت واحد. ده انا بقالي 20 سنه في الملاعب. 20 سنه ده ايه؟ ده انا بقالي 50 سنه في الملاعب، عمري ما شايف ايه اللي بيحصل النهارده بالظبط. ده احنا ولا كاننا في مولد يا جدعان. الحكم حسب الجونين وبقت النتيجه 3-1 للاصفر. صفر الحكم وانتهى الشوط الاول. لازم تجيب فيهم ناس اخوان، كل جون ب50 جنيه. اللي تقول عليه وفاء يمشي. عايزين اجيب فيهم كام جون يا وفاء؟ اذا كان عليا انا عايزه دستة. ولا اقول لك بحبح شويه، خليهم دستين. خلاص انا خس عليا ايه، بس انا قلبي عليك، انت اللي هتدفع. ولا يهمك، بس انت شد حيلك. بس انت مد ايدك ودلك لي رجل التانية. يلا.
سيداتي انساتي سادتي، من ملعب النادي الكبير نعود فننقل لكم الشوط الثاني. شفت قديش مليحه شربة الكوارع يا مدبولي، جعلت ابن اخوك يرمح ولا البغل الاسترالي. ايوه صحيح معك حق. شربة ايش؟ زيزو ما صار مثل الحديد الا بعد العشب الشيطاني. ايش قلت يا ولد؟ ماشي زي الصاروخ عدى خط البكات، هو وجون هو وجون. اتكلم يا زرزور، لو اضربك كف اجعل عرضك طول. هيا اتكلم وتعطيني الشلكليطة واجيب لك فوقها. انا قربت اصدق كلام الجرايد اللي بتقول اتكلم. زيزو ذو القدر اتكلم والناس بتوع اتكلم. عم بلولي، عم بلولي اعطاني الشلكليطة وانا اعطيته علف شيطاني، علف بزيزو. يا ويل ويلي، وقف. انا واقف اهو. انت واقف؟ طب اقعد. انا قاعد اهو. كيف تفعل هالفعلة في ابن اخوك؟ وانا عملت فيه حاجه بطاله؟ ما انا علفته وخليته بطل. ما تخاف يصير فيه مثل ما صار في العيطة؟ لو صار مثل العيطة بالبارودة وجيبي خبره. العيطة كان طير ماله دي. يا خوفي على هالشاب الطيب يتوحش ويصير مجرم. وليه بس التشاؤم ده؟ ساعتها ذنبه في رقابكم وحيكون عندي حساب مضعوفه. بون مش معقول زيزو جاب الجول السابع، حرام عليك. عايزين نشوف الماتش. اديني فرصه ادردش شويه مع الساده المشاهدين. ايوه مشاهدين التلفزيون، عاوز احكي لهم خلوا راوي. لما كنت بتفرج على مباريات كاس التلفزيون العالم. شوية علف، يمكن نروم مع الدامة. كده مقفول. هذا صنعته من حديد ما يمشي الا بالدبش. من ابتداء الشوط الثاني. يا نهار زي بعض. شوف الماتش مقلوب يا عالم، انا قربت اتجنن بصحيح. زيزو جاب الجول التاسع يا جدعان، حد على العاشر، انا قربت. اي ايه ده يا ست راوية؟ طيرت البرج اللي فاضل بعد ما زيزو جنني. ليه؟ حصل ايه يا استاذ ظريف؟ مش هتصدق، جايب لحد دلوقتي 17 جون. زيزو طالع بالكورة، لسه طالع بالكورة، هيجيب جون. قطعها عنكورة، قصدي شنطورة، لا سوري فتحة بقورة، لكن رجع تاني لزيزو. جون الجون ال 18. مش معقول ده، ولا كأنه ماتش باسكت. جول الجون ال 19. النتيجة قدامكم اهي. هو انا يعني هجيب كلام من بيتنا؟ دي حاجة تفرس. جول الجول 20. كده يا زيزو مستحيل هنلعب في النادي. ال 21 ال 22 ال 23. انا تعبت من كتر الهد، ولا مؤاخذة ملياش احتياط عشان يعد بدالي. زيزو خطف الكورة طلع بيها زي النفاسة. بيلنتي. الحكم ادى ضربة جزاء. اكيد زيزو هو اللي هيشوط البيلنتي عشان يكمل دستين الاجوان. فعلا زيزو هو اللي هيشوط البيلنتي